بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد رسول الله وعلى من تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في البداية اليوم طلع تصريح مهم جدا. هذا التصريح أفرح ناس وغبى الناس. هذا التصريح كان له تأثير كبير على الأوضاع السياسية في الأيام المقبلة. هذا التصريح اسمحوا لي أوجه بيت لصاحب هذا التصريح المهم للمواقف رجال وللمراجل شيوخ وان شيخ المسمى يا فلاح. للمواقف رجال وللمراجل شيوخ وان شيخ المسمى يا ابن جامع فلاح. هذا التصريح المهم اللي طلع اليوم من الشيخ فلاح بن جامع ومن الشيخ بدر البراك ومن الشيخ عبد الله العقيلي. في المواقف الصعبة تظهر الرجال وهم كثر، ولا زلنا بانتظار كل حر من أبناء الكويت، شيخ قبيلة وغير شيخ قبيلة. اليوم الكويت تمر في ظروف صعبة، وليعلم كائنا من كان ان احداث اليوم، احنا اليوم ب 2012 ما احنا ب 86. مع الشكر للمواقف الرجال في 86 وفي 76، لكن احنا اليوم في 2012 في تويتر وفي التواصل الاجتماعي اللي ما كانت موجودة وسببت بطء في الحراك السابق. لذلك اليوم لازم تفهم عدل، انت قاعد تتعامل مع شعب حر. الوقت تغير ولازم تعرف جيدا. انا كلامي موجه الان لاي شخص يعبث في إرادة الأمة، لأي شخص يعبث في إرادة الأمة. إذا كان قرارك سريع فلتعلم أن تلاحمنا يسرع منك وأن وقوفنا يسرع منك. بالأمس كان هناك اجتماع لمجلس الوزراء لتعليقهم على بعض مراسيم الضرورة. حنا ندوتنا اليوم للأمة كلمتنا ما كانت أمس في مجلس الوزراء. الكلمة يسمعونها الليلة من ديوانية سالم النملان مجابر العلي. وأنا بسألكم، أسأل الأحرار من أبناء الكويت وبيكم تجاوبوني. الدولة هذه المنو؟ الدولة هذه المنو؟ الأمة هذه المنو؟ المؤسسات المنو؟ الأموال المنو؟ على كل شخص أن يحترم إرادة الأمة، وأي قرار فردي لن تقبل الأمة. ما راح نقبل بأي قرار فردي. القرار للأمة، القرار للشعب. لذلك أنا أقول أي رئيس دولة وأي رئيس مجلس وزراء وأي وزير وأي مدير وأي موظف وأي عامل جاء لخدمة الشعب. وقالها الرئيس الراحل عبد الله السالم، قالها الرئيس الراحل صباح السالم: أنا وشعبي كلنا جماعة، الدين واحد والهدف أخذ الشعب. لضاق صدر الشعب ما استر ساعة، أضيق له من ضاق واستر له حب. لذلك لازم نعرف ان موضوع جس النبض ما عاد يفيد معانا. اللي عنده قرار يتخذه وليتحمل مسؤولياته امام الامه وامام التاريخ. اللي بيحط قرار كيفه، لكن لازم يتحمل مسؤولياته التاريخيه امام الامه. نحن اليوم الامه لا تستجدي احد، لا نستجدي احد.
الأمة هي التي تستجدى. القرار للأمة، القرار للشعب. أي شخص يريد أن يغير هذه المفاهيم نقول له معصي ومعصي. هذه إرادة الأمة، لا نقبل أي شخص أن يعبث فيها. وأنا أوجه كلامي للشعب الكويتي الحر. حنا اليوم نمر في مرحلة تاريخية صعبة تتطلب منا أن نقف موقف تاريخي، مو للدفاع عن زيدة وعن عبيد. ذولي بيكرسون مفاهيم معينة، لا والف لا. الشعب الكويتي شعب حر. الشعب الكويتي ما يقبل لأي شخص كان أن يعبث في إرادة الأمة، والأمور متكشفة وواضحة. كل الأمة ترفض العبث، فمن يريد العبث فهو يصادر حقوق الأمة. لذلك إذا أردنا أن نكون أحرار وأن نوصل صوتنا، يجب أن يكون لنا موقف تاريخي من هذه الأحداث. هذا الموقف التاريخي يتجسد في حضورنا في ساحة الإرادة الاثنين القادم. هذا الموقف يتجسد في حضورنا في ساحة الإرادة الاثنين القادم، اللي بيحافظ على الكويت. إذا كنا بنحافظ على المؤسسات، دولة المؤسسات، إذا بنحافظ على دولة القانون، إذا بنحافظ على مستقبل عيالنا، كل هذا الأمر يتطلب منا أن نقدم تضحيات. هذا الأمر يتطلب منا نقدم تضحيات، ولأجل الكويت راح نقدم المال والجهد والوقت والدم. لذلك أنا أتمنى حتى نكرس مفهوم المادة السادسة ولا نطلب الاستجداء من أحد، فنحن في دولة مؤسسات ودولة دستور. من يريدها دولة مشيخة يقعد في بيته. لذلك أنا أطالب وأتمنى من الشعب الكويتي اللي عمره ما خذل الأمة أن يتواجد في ساحة الإرادة يوم الاثنين. في الختام أسأل الله أن يحفظ الكويت وشعبها من كل مكروه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.